السلام عليكم شيخ زابوني، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة وأحوال جيدة. أول حاجة وأول كلمة غادي نوجهها للناس اللي تابوناو معايا، مرحبا لي شيخ زابوني جداد، مرحبا بكم في القناة ديالي، نورتوني. نقول لكم شكرا بزاف للدعم ديالكم، وشكرا بزاف الميساج اللي راكم تخليوني سور تيك توك وسور يوتيوب في القناة. هاد النهار هذا بغيت ندير بكم دويره للمارشي ديال سارسيل لكارج ليغونيز، نخليكم تشوفوا الاثواب اللي كاين هنايا. صراحه عندهم اتويبات زينين وباثمنه مناسبه، حيت هما كيجيبوا لي غرو كونتيتي وكيبيعوا يعني باثمنه ماشي غاليين. بحال هادو راكم تشوفوا البنات، هذا البروكار اللي كاين في البلون فيه الدوغي، وكاين بزاف ديال الاشكال والالوان. الصراحه كاين الدونتيل، كاين لا غيبور، هادو بحال هادو دي دغا غوتشي لوي فيتون فيرساتشي، غير اون فيت غير ديميتاسيون. فوالا دايرينهم دي دغا غير ديسان، هذاك الشكالات هادو لي دغا ولا لي تيت دوغيي ولا. الصراحه عندهم حويجات زوينين. غادي نخليكم تشوفوا لا فيديو، حيت عارفه انايا كاين بزاف ديال النساء اللي كيبغيو لي تيسيو توابات. كاين اللي عارف هاد البلاصه هادي لانها معروفه. شوفوا هاد البلو هذا البنات شحال زوين، كيجي زوين في اللبسه الصراحه. عندهم تواب ديال الخيط، ديال لو لان، ديال لامي دونتيل، لا غيبور، يعني بزاف بزاف ديال الاشكال. يعني خاصك تمشي وتشوفي وتقلبي. يعني كاين ساتان دو شيز، لا سوا، المهم داكشي اللي بغيتو. بحال واحد يدير تكشيطه يقدر يلقى التيسيو تما اللي يديروا لتحت. وكاين هادو اللي كيجيو جليلبات، كيجيو خفاف، يعني جليلبات للصيف. غادي نوريكم انايا الثوب اللي ديت انايا. هذا اللي كيجي كما راكم تعرفوا كاشط حنا عندنا في المغرب القفاطن. هذا اللامي اللي تقدروا ديروه لتحت، ولا تقدروا ديروه في اليديدات، ولا كل واحد وكيفاش داير له شوا ديالو. هنا حتى هنا عندهم في هذا المارشي دايرين واحد لي ستون دايرين فيهم لي تابي. الصراحه مي عندهم تابي غاليين بزاف، ماشي رخاص. كما كنت وريتكم واحد الفيديو اللي مشيت في بروكسل، اثمنه مناسبه. الصراحه الواحد الا بغى يتقدى هاد الشيء ديال الدار والكوزينه وداك الشيء، يقدر يمشي لبروكسل. الا كان غادي يمشي غير على حاجه يشري غير من هنايا من لي مارشي، حيت الطابي هنايا عندهم اثمنه 80 85 2 متر سور 3 متر، يعني شويه قاصحين. فوالا. وهنايا حويجات ديال الصال دو بان، لي طابي دي ساندلي. انا غادي نوريكم غير دويره صغيره هكا، غير باش نوريكم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق الاعجاب ديالكم، ونكون فدتكم بشي حاجه. فوالا، ونكون وريتكم شويه ان بتي بو دو تو لي ستون تاع كارج لاكونيس باردون. هذا البنات هو اللي بغيت نوريه لكم، لو فلور ديال لاسوا. يعني كاين البنات اللي كيعجبهم قفطان بالفلور ديال لاسوا، هما عندهم لي كولور. كاين الموف، بلو، روز انديان، جون كناري، بيج، جون موتارد، كيري، يعني كاع لي كولور. كانوا افون ما كانوش كاع لي كولور. دونك هنايا دايرينهم عاوتاني مطرزين. كاين اللي يكونوا شارجي، انا ما كيعجبونيش ترو شارجي. وهنايا راكم تشوفوا اللوينات وفيهم البوردو، روج، البلو، بلو روا، يعني تقريبا كاع لي كولور. روز بال، روز انديان، فوالا كما راكم تشوفوا، بيج، غري، شنو عاد لي كولور، روج و فيغ كاكي، فيغ امرود، فيغ ميليتير، نوار. يعني كاع هاد لي كولور لقيتهم عنده. الوغ افون ما كانوش كاع هاد لي كولور. هاد الفيولي هذا شحال زوين. نعرف واحد الانسانه عزيزه عليا نوجه لها تحيه من هاد المنبر هذا، كيعجبها الفيولي. نقول لكم فوالا. وهذه الشبكه بها بالتحتيه. وهاد الدويره هادي اليوم درت لكم غير ان بو دو تو. هاد لو ستون هذا فيه داكشي، داك التويشيه ديال الهنود بحال هادو كيديروا بهم قفير. ولينا نديرو حتى حنايا داك البيسات ديال الدار وداكشي، وكيلصقوا فيهم هاد التويشيات هادو. هنا يتباعوا لي صاري، كاين اللي مطرزين بحال هاد الشكل هذا، يعني ديجا مطرز، كل واحد شنو يبغي يديرو. وكاين الصاريات، والصاريات عاوتاني صغورين ديال لي بيبي بحال هاد الشكل. غادي نوريه لكم. فوالا، هاد اللبسه هادي
ديال لي بيبي ولا البنيات الصغيورين. فوالا. وهادو البنات بحال اللي كيديروا في اللباسات، كتشري اون غوب وديرهم في اليدين ولا في الصدر ولا في داكشي، كل واحد وكيفاش كيبغي يخيط. هادو البنات حرير الدوده، يعني بلو التحتيه والفوقيه، الناس اللي كتعجبهم التيسيو ديال حرير الدوده. يعني كاين اشكال بزاف واللوينات ولا ديسان على الاشكال. وهذا هو التيسيو اللي خديت، هذا هو اللي قلت لكم شريته. فوالا، يعني لوينات زوينين وتويبات زوينين للصيف، والصراحه ثمنه مناسبه. وكاين واحد السطون عاوتاني كيبيعوا فيه داكشي ديال الكوفغولي وهذا بالميط، يعني تديه تشريه وتخيطيه وديريه على حسب لوغو اللي باغيه نتيا، كل واحد ولو شوا ديالو، يعني تقدري تلقاي حويجات. وكاين عاود واحد لو سطون فيه ما لقيتوش اليوم، راه ما جاش البنات. هانتوما شوفوا الشبكه والدونتيل كيفاش دايرين، شحال زوينين. هادو الصراحه كيطلعوا داك الشيطات واعرين، كتكون التحتيه مطرزه والفوق الدونتيل كيجي فن داكشي زعما صراحه. حيت انا ديجا خدمت واحد الكشيطه في هذا الشكل هذا. يمكن شي نهار ان شاء الله غادي نرمي لكم ندير لكم ان فيديو باش نوريكم القفات نتكاشط والسيده اللي كنخدم عندها في مدينه وجده، كنوجه لها تحيه، اللي سميتها فيروز، خياطه معروفه في وجده. غادي نوريكم لي موديل اللي خيطت عندها، تشوفوا الصراحه داكشي زوين وواعر. يعني الا كان واحد باغي يمشي يخيط عندها قولوا لا غير دو ما با غادي تهلا فيكم، ندير لكم دي بري ريزونابل. المهم هانتوما شفتوا هذا كيكون شارجي بحال هكا. دي فوا كتدي التيسيو سامبل ديريه قفطان لتحت والفوق بالصدر واليدين كيجي الفوق هكا شارجي باش ما يجيش كلشي شارجي. المهم الصراحه البنات كاين الاشكال بزاف ويعني الواحد يتلف. المهم كاين هنايا حتى داكشي ديال لا فيسيل، ديال لي طاس لا تيير، هكا ديال لي زونسوم ديال سميتو ديال القهوه، بكون بحال اللي كنت لقيت في بروكسل، بصح شويه غاليين البنات، دايرين 40 طو هنايا في المارشي. فوالا، عندهم في الدوغي وعندهم في النوار. الصراحه كما قلت لكم بروكسل فيها حويجات موان شير، مي الله غالب الواحد اللي ما يقدرش يمشي، يعني داكشي اللي يمشي الي وغوتور غازوال بياج وداكشي، يعني يشري حويجات غير من هنا، كل واحد والمجهود ديالو. وهادو دي طابي بيان سور فيهم لي ديسوند لي فيهم كلش كما راكم تشوفوا، على حسب لا شامبر وعلى حسب. فوالا، انا صورت لكم درت لكم شويه ان بو دو تو باش تشوفوا غير المارشي كاع ان بتي بو لي زيدي شنو اللي فيه. وراه لي مارشي تقريبا كلشي بحال غير شنو هي، مي كيكونوا لي مارشي صغار ما كيكونوش فيهم كاع هاد لو شوا هكا، كيكونوا غير في لي مارشي الكبار. وسارسيل وكارج ليغونيز معروف بالتيسيو، يعني هو اللي معروف اكثر هنا في باري، اللي معروف بالكتان. فوالا، هادو بحال سميتو دي زونسومبل لي شامبر ديال البنات ولا الدراري ولا. فوالا، وبيان سور اللي ما يمشيش ما يقدرش ما يمشيش عند السفنجي ديالنا الوجدي اللي هو جاي دغيغ لو مارشي، داير حتى هو انستون داخل، كيدير سفنج وكيدير اتاي. الصراحه ناس الله يعمرها دار كيديروا تي ديجوني ولا غوتي لو سوار لابري ميدي، سفنجه واتاي. دونك شربت واحد الكويس ديال اتاي مع اليوم كان البرد. غنشهيكمش، خاصكم تمشيو الا مشيتوا للمارشي ضربوا دوره ودقوا ردوا عليا، صراحه عنده سفنج بحال ديال البلاد. وكنوجه تحيه للناس ديال وجده وديال المنطقه الشرقيه كامله، وكنقول لكم ان شاء الله يا ربي يحلوا علينا هذا الطريق هذا وهذا المرض هذا، يا ربي يزول ونتلاقاو مع عائلاتنا وحبابنا ان شاء الله. وفي الاخير غادي نقول لكم خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون راق الاعجاب ديالكم، ونتمنى نكون فتكم بشي حاجه. وما تنساوش تدعموا القناه ديالي بدي لايك ولا ديسلايك داكشي اللي عجبكم ولي كومونتير. ونقول لكم شكرا بزاف بزاف للدعم ديالكم، ونقول لكم نتمنى لكم نهار مبارك سعيد. انا راه يلا غادي نلوح لكم لا فيديو ان شاء الله يكون يعجبكم ويفيدكم بشي حاجه. نهاركم مبروك، ونقول لكم الى اللقاء، وكنبوسكم كاملين، كنقول لكم السلام عليكم، تهلاو لي فريسانكم، والى اللقاء الفيديو القادم ان شاء الله.